حميقتيني ضد اسبانيول. بغيت نعرف شحال خدا منك الحكم. دابا ما كتحشمش. كلية شحال من بينالتي كياخذ الريال كل عام؟ البارح كانت فضيحه. انا راه عندي 15 دوري الابطال وانت باقي كدوي معايا. حنا راه عندنا السداسيه التاريخية وقصيناكم في النصف النهائي وميسي عماكم. وبالي خلينا نسولو دغيا السبليون اللي تشدنا المرين باش نقلب على داك الحكام، نسولوه شحال عطاو ريال مدريد. قربنا. قربنا. هاد الحوت ديال اسبانيا. دابا سولهم شكون احسن فريق في العالم. بارسا، بارسا. يا حوت الاوركا والحوت البيضاء، هذا بغينا نشوفوا الريال. عافاك دير لينا buzz، دير لينا الدفعه، يلا نوصلوا. شوف، عيش معايا الاجواء وغادي نمشيو للسباليون وغادي نشبعوا كره حيت فريق البارسا واعر. تبع هذا ريال مدريد ضد جمهوره، فين ما مشى كيعطي رشاوى. هنا تشاهدوا يعني ثمن الحوت ديال الاوركا تيعطي رشوه. اليوم الفوضى وقريبين نوصلوا لاسبانيا، واخا عذبنا ولكن في الاخير وصلنا.